وممكن نصحى ذات صباح نلقى انه ما في مجلس سيادة، ونلقى انه البرهان اتحول من رئيس مجلس السيادة لرئيس الجمهورية. ممكن نصحى ذات صباح نلقى انه نبيل اديب باصر له دستور انتقالي كبديل للوثيقة الدستورية، لغوا حاجة اسمها مجلس سيادة، بقى البرهان هو رئيس الجمهورية ما رئيس مجلس السيادة. لما نبقى البرهان رئيس الجمهورية، أعضاء مجلس السيادة هيحصل لهم شنو؟ أعضاء مجلس السيادة هيتوزعوا كالآتي: واحد فيهم يبقى النائب الأول لرئيس الجمهورية، واحد فيهم يبقى النائب الثاني لرئيس الجمهورية، البقية يبقوا مساعدين رئيس الجمهورية. نقطة سطر جديد، الجيم الجديد اكتمل. يعملوا لنا دستور جديد، الدستور ده فيه كل الصلاحيات مرتبطة بالبرهان، كل الصلاحيات، الصلاحيات التشريعية، صلاحيات التنفيذ، كل الصلاحيات مرتبطة بالبرهان. ينصبوا لنا فرعون جديد: أنا ربكم الأعلى. يقوم البرهان يتكرم كده من نفسه، الله ما يحرم البلابسة منه، يقوم يعمل برلمان تشريعي ويديه شوية الصلاحيات. يعمل برلمان تشريعي ويديه شوية صلاحيات، لكن تبقى الصلاحيات كلها في يد منه؟ في يد البرهان. البقية عشان ما يدقوا طار يبقوا مساعدين ياي، ده مساعد رئيس جمهورية، ده مساعد رئيس جمهورية، دي مساعدة رئيس الجمهورية، والشوية مؤثرين يبقى النائب الأول لرئيس الجمهورية، النائب الثاني لرئيس الجمهورية. لما نكتمل المشروع ده بشكله ده، يا إما بالتعديل الكبير اللي أنا قلته، تعديل الدستور، إلغاء الوثيقة الدستورية، يعملوا لهم دستور انتقالي جديد، يا إما بالدرب ده، يا إما بالدرب بتاع الفساد ومكافحة الفساد، إنه يحرقوا عناصر بعينها، يبعدوا العناصر دي تماما من المشهد، يجيبوا عناصر جديدة. في النهاية مفروض يشكل المشهد اللي أنا بقوله ليك ده، في النهاية مفترض يشكل مشهد جديد في برسودان. المشهد الجديد ده فيه برهان هو الحاكم الأوحد، الله ورقبته، هو المتحكم في كل شيء. عنده برلمان مساعدين يايات، وعنده حكومة هيسموها حكومة مدنية. الحكومة المدنية دي واصل فيها كامل إدريس أو لا؟ باحتمالات متساوية. يعني احتمال ما يواصل كامل إدريس، احتمال يجي اسم تاني، واحتمال تكون سيدة الاسم المطروح، احتمال تكون سيدة في زولة معينة كده هتظهر في الكفر في الأيام الجاية. لو ما جات بديل لسلمى في مجلس السيادة ممكن يجيبوها كرئيسة وزراء، ويبقى في البلابسة ديلاك يقوموا لك ناس بقاء الدولة أول رئيسة وزراء سودانية، وهيعجبكم الكلام. لما نكتمل الجيم ده وربنا يمد في الآجال، يكون جا الاجتماع الثاني بتاع الاتحاد الأفريقي، يكون جا الاجتماع الثاني بتاع الاتحاد الأفريقي. يجوا الناس ديل شايلين الحلة الجديدة بتاعتهم دي تاني، ويرجعوا تاني لمجلس السلم والأمن الأفريقي. رجع السودان، رجع السودان. في حاجة يا عبد الله طارق، البلابسة ديل بجد ما بيفهموا، يعني انا ما يزعلوا من الكلام. الناس ديل بجد اغبياء. يعني انا متابع من امبارح، الناس ديل جهاز الامن بتمقوا مقيام غريبة، فقوا لهم لغم كده انه المصباح هو البديل بتاع سلمى في مجلس السيادة. قاموا كلهم مسكوا في موضوع المصباح، ما المصباح، المصباح ما المصباح. بعد شوية قاموا فكوا لهم لغم تاني، قالوا لهم انه كيكل هو البديل بتاع سلمى في مجلس السيادة. قاموا في صحفيين للأسف زملاء بنحترمهم وزميلات بدوا يكتبوا في الموضوع بتاع كيكل، وما ينفع كيكل يجي في مجلس السيادة. تاني في زول طلع يتكلم عن انه الدومهجو هيجي ممثل للوسط. يا اخوانا المنصب ده نسوي مربوط بالنساء ابتداء. انتوا بتتكلموا في شنو؟ انتوا بتتكلموا في شنو؟ المنصب ده ما ينفع يجي فيه راجل اصلا يا عبد الله، ما ينفع. ما هي ال40% بيمثلوها سلمى ونوارة. يبقى انت شلت سلمى لازم تجي زولة، ما هيجي زول اصلا مصباح. شنو اللي انتوا بتشاكلوا فيه؟ كيكل شنو اللي انتوا بتشاكلوا فيه؟ مش مجلس السيادة الزمان الاول بتاع الفترة الانتقالية كان فيه استاذ عائشة موسى، وكان فيه اسمها من الثانية اسمها راح لي
القبطية اسمها راح لي. المهم مش كان فيها الاثنين ديل؟ حاليا سلمى ونوارة هم بدايل للاثنين ديلاك ذاتهم. يعني دي مقاعد بتاعت نساء في مجلس السيادة. رجاء نيكولا دي مقاعد نساء، لكن الشرط الوحيد في الزول اللي هتجي انها تكون من الاقليم الاوسط، لانه سلمى كانت بتمثل الاقليم الاوسط، فما هيجي راجل. لو جي راجل مكان سلمى هتكون دي درعة اصلا، هتكون دي واحدة من خارجيات الفترة دي. لكن في العموم ده شكل الجيم، ده شكل الجيم، وده الشكل الماشي، ده الشكل الماشي. يعني الناس ديل الان كل اللي عملوه انهم خلخلوا المواقف داخل مجلس السلم والامن الافريقي. ضربة واحدة ما بتجيب لك نتيجة، ضربة واحدة ما هيجيبوا إشراقة، لكن زولة تانية محسوبة على الاتحاد يا ملاز. ما أعتقد إشراقة هي اللي هتجي، إلا الزولة التانية دي تفشل وما هتفشل، هتجيهم رغم إنها من أسرة كبيرة جدا، رغم إنها من أسرة كبيرة جدا. في كل الأحوال هم الآن خلخلوا المواقف داخل مجلس السلم والأمن الأفريقي. ضربوا كم ضربة عشان يمشوا ويجوا يضربوا تاني كم ضربة لغاية ما يتكسر الباب ده ويرجع السودان للاتحاد الأفريقي. بعد ما تكتمل الليلة اللي أنا قلتها لك دي، يبقى في شكل بتاع حكومة مدنية جديدة، يبقى في شكل بتاع برلمان تشريعي جديد، يبقى في شكل دستوري جديد بالكامل في السودان. بعد ما ده كله يكتمل هتكون ناقصة حاجة واحدة بس. الحاجة الناقصة دي شنو؟ الحوار السوداني الحوار السوداني هيقوم خلال الفترة الجاية. احسب من هنا لغاية الاجتماع بتاع الاتحاد الافريقي، ربنا لو مد في الاجال العام القادم، هيقوموا الحوار السوداني. الحوار السوداني اللي هيقوموا الجديد اللي فيه شنو؟ ما مجموعة الموز دي ما اصلا قاعدين، ما المجموعة بتاعت الشرك دي ما اصلا قاعدين، ما المشتركة وناس جوبا. هيدخلوا ناس في الحوار السوداني محسوبين بشكل او باخر على ديسمبر المجيدة. هيدخلوا افراد ومجموعات محسوبين على ديسمبر المجيدة، وديل الشغال عليهم الان الجيش، ما شغال على ديلاك ما جايين يعني ناس مناوي وجبريل واردول واشراغه واحمد بلال والشله اللي قاعده في برسودان العطاله الرمتاله ديل قاعدين، لكن هم ما دايرين ديل، البرهان ما داير ديل، الحاكم العام حقنا عبد العاطي ما داير ديل. الحاكم العام عايز مجموعات مدنيه جد، عايز مجموعات مدنيه عشان يقول شنو؟ انه ديل قوى ديسمبر المجيده يا زول. ديل انت ما بتقدر تقول عليهم فلول، ديل انت ما بتقدر تقول عليهم جماعة موز، ديل انت ما بتقدر تقول عليهم جماعة انقلاب. ديل اللي كانوا في الشارع ضد الانقلاب، ديل اللي كانوا في الشارع ضد الانقلاب بتاع برهان وحميد انقلاب 25. ديل اللي كانوا معانا في الشارع، صدقا كانوا معانا في الشارع. الناس ديل هيجوك بالمدخل بتاع بقاء الدولة، وهيجوك بالمدخل بتاع المحافظة على سيادة الدولة والكلام المعين داك، وكلهم بدون فرز. كل اللي انا بقولهم ديل هيجونا واقعين من فوق للخريطة بدون فرز. كل الناس اللي انا بقولهم ديل قاعدين في الدولة المعينة اللي فوق لنا في الخريطة، وبتدير وبتتحكم فيهم بالكامل مخابرات الدولة اللي فوق لنا في الخريطة. ويشهد الله انا في المكان ده حذرت من الكلام ده، انا في المكان ده قبل كده حذرت، قلت لكم قاعد يجهزوا في بدايل يحكموا السودان. هيجيبوا الناس ديل للأسف، نسأل ربنا الثبات. اول ما يجيبوا الناس ديل هيمشي يعصروا على صمود طوالي هيمشي يعصروا على صمود. ديل سوار زيكم، ما تقدر تقول لهم حاجة، ما تقدر تقول لهم اي شيء. مجموعات كثيرة الجاية دي فيها شباب، فيها اعمام الكبار، فيها ناس هيجوا بحنك الشخصيات الوطنية، وفيها ناس هيجوا كتيارات مدنية او كاحزاب. يجوزوا فيهم الجب الطيارة في مطار الخرطوم، ده وفد المقدمة بتاعهم. بس الامور ما مشت لانه اجتماع مجلس السلم والامن الافريقي يا ملاز ما قريب، فلسه
هم محتاجين لمساحة يعملوا فيها الأقيام دي كلها. برهان بيلعب بالبيضة والحجر، اللي بيعمل فيه ده ما هين، اللي بيعمل فيه البرهان ده ما هين. في ناس لما تطلعهم من المشهد ما بيسكتوا ليك، فهو بيجهز البديل بتاعه، مضرب ده بيده، يخوف ده بيده، يخوف الكيزان بالمشتركة. ده البرهان اللي بيعمل فيه الآن. الكيزان عملته أي حركة مشتركة فوق يخوف لهم